انت بتعمل ايه يا بلاص؟ هذوق الاكل، يمكن يكون حادق، يمكن يكون دلع. بسم الله. اتعلم يا رهيب، بقالي 3 اشهر عمال اعلمك ازاي تاكل وازاي تمشي وازاي ترقص علشان تكون عريس لاقي لالهاب البنت المتعلمه، او بعد ده كله ارجع الاقيك برضه فحل جابوس. ده شيء شكلي بالعقل، عمال تقول لي ارقص كده، غني كده، اتكلم كده، وانا عقلي هيصحي ايه ولا ايه؟ اشمعنى كرشك بيساع كل حاجه؟ قلت لك هدي جبل المهبط ده، اعمل شويه سبور، العب حاجه. انا العب كل يوم من الصبح للمساء. بتلعب؟ بتلعب ايه؟ كشتينا. اتعلمت الرقص ولا لسه؟ سعاد مستحيل. مش العروسة هتنبسط مني؟ دي هتتبسط منك بشكل. قوم. ما جوزوش ابدا، ده غول، ده فيل، ده سيد قشطة. يا ريته سيد قشطة، ده سيد بدايل. يا خالد انت قطعت فستان الفرح لوحدك، انت مستني لما تعمل فيه. تقبل انت يا كواكب تتجوزي وتساوي البلاص؟ ربنا ما يحكم عليا، ده بلاص مشي، ده بلاص ملوحة، ده بلاص، ده بلاص عسل، ده سيد البلاليس كلها. انت هتلاقي عريس احسن من سحنزاوي. حرام عليك يا عمي، ترميني للوحش ده. المرحوم بابا اختارك واسع علي عشان اكون سعيده في رعايتك. انا اعرف مصلحتك احسن مني، ومش ممكن هتلتقي واحد يسعدك زي حمزاوي. يستحيل اتجوزه، يستحيل. بلاش ما عندها الهام احسن لك. خد امضي. امضي على ايه؟ توكيلات لحمزاوي علشان يدير املاكك ويتصرف فيها بالنيابه عنك. لا ما امضيش. امضي بالذوق احسن لك. امضي. سيبها دلوقتي عشان اعصابها تعبانه شويه، انا هخليها تمضي لك على كل حاجه. قدامك 5 دقايق علشان تمضي ولا هتبقى وقعتك سودة. اما انا بستعجب، هو ليه محكم رأيه تتجوزي حمزاوي البلاص وتكتبي له توكيل؟ ما بقاش كواكب بالتآمر ان ما كانش الراجل ده حرامي ومبدد فلوسك. اخص على ابوكي. وبس بابا ذنبه ايه؟ كتكوتة ضعيفة زيك، يوصي عليها تعلب؟ بنته اليتيمة يسلمها في ايد واحد قلبه زي الحجر وغدار؟ ده يستحق محكمة الغدر. اسمتي كده يا كواكب؟ اسمتك سودة، اسمتك هباب. ايه راح على فين؟ هاخدك ونهرب من هنا. ايه نهرب؟ نهرب نروح على فين؟ عندي سوسن صاحبتي في مصر الجديدة. الله، طب ونخرج منين؟ هتشوفي دلوقتي، لف معايا. الف يا عمري اللي خلص. اول ما يجي وشك في وش العروسه هتبتسم وتقول لها ايه؟ مساء الخير يا مرتي. لا يا حيطه، هتقول لها هلو شريف، فهم؟ فهم. هتقول لها ايه؟ هقول لها مساء الخير يا مرتي. يا اخي بقول لك هلو شريف، افهم. يلا انزلي ورايا. انزل ازاي؟ انت فاكراني عسكري من اللي بينزلوا بالباراشوت؟ الهام خلي عنك يا نسيبك.